أن نعيش حالة وعي كامل، هذا يعني أن نعطي اهتماما منتظما وهادئا للحظة الحاضرة. قد تغير هذه الحالة من طبيعة علاقاتنا مع العالم بشكل جذري، وتخفف من معاناتنا وتزيد من ابتهاجنا. ملخص كتاب تأمل يوما بعد يوم، 25 درسا للعيش بوعي كامل. تأليف كريستوف أندري، بصوت حسام المناصير. تلك اللحظة التي سقطت منك ما زال رحيقها لم يستنشق، وما زال ضوءها الخافت ينير أطراف قدميك. كم من اللحظات والأيام وما لا يحصى من الزمن المفقود تناثر من حولك. لو كان هذا الزمن المهدور على الأرض بلا فائدة ما خلقه الله. تعلم الآن كيف تتأمل الحاضر من خلال التأمل بوعي كامل. فما هو التأمل بوعي كامل؟ إنه عملية التواصل مع ذواتنا ومع العالم من حولنا عبر التركيز على اللحظة الحاضرة فقط دون غيرها، دون الخوض في أي فعل أو أي حركة، بعيدا عن فوضى الأفكار والمشاعر، وإدراك العالم في حالة من الهدوء والفراغ تخلصنا من فوضانا الداخلية وتجعلنا نشعر بتدفق العالم من حولنا ونشعر بذواتنا حاضرين فيه. الفصل الأول: عيش اللحظة الحاضرة من مقومات عملية التأمل بوعي كامل. إن التأمل يعني أن نحيا اللحظة الحاضرة دون كلام أو إصدار الأحكام أو ممارسة أي فعل آخر أو التفكير بالماضي أو المستقبل، فقط أن نتواصل مع دواخلنا ومع العالم من حولنا. التأمل يحتاج منا أن نركز على أنفسنا لما لها من الأثر على مشاعرنا، حتى وإن كانت لا تقدم حلولا لمشكلاتنا. إن أنفاسنا هي ما نتشارك به مع العالم من حولنا وتحافظ على اتصالنا به، كما أن إراديته ولا إراديته في ذات الوقت تعلمنا أننا لن نكون المسيطرين دوما على مجريات حياتنا. إنه حاضر رغم لا مرئيته ليصلنا بذواتنا وبما حولنا في اللحظة الحاضرة، وبالتالي تتعزز عملية التأمل بوعي كامل. إن أجسادنا أيضا تعزز عملية التأمل بوعي كامل، وذلك عبر التركيز على أحاسيسنا الجسدية والتواصل معها دون السعي لتغييرها، لترشدنا إلى ما يحدث بداخلنا من فرح وألم وقلق، وهي قبولها كما هي. لن يكون ذلك آنيا ويؤتي ثماره سريعا، إنه يحتاج منا الوقت لقبول إدراك أجسادنا كما هي دون تغييرها، وامتلاك القدرة على الاتصال بها وإصلاح ذاتها. كما أن للأصوات من حولنا أيضا القدرة على التأثير بنا وبالطريقة التي ننظر بها للعالم من حولنا، كما تفعل بنا الضجة التي تخترق أسماعنا، أو الموسيقى التي تحملنا دون أن نتحرك، وبالطريقة التي يجعلنا صوت سيارة إسعاف ندرك وجود مريض فيها. هي ذاتها ما تحدثه فينا أصواتنا الداخلية فندرك ما يحدث فينا. ولهذا فإن التأمل بوعي كامل يتطلب منا أن ندرك ونركز على الأصوات المحيطة بنا كافة، دون محاولة تفسيرها وفهم دلالاتها أو الحكم عليها أو الهروب منها بالصمت للتخلص من إرهاق ضجتها. وإذا ما نجحنا في الوصول إلى التأمل بوعي كامل، فإننا سنتمكن من تنظيم سيل أفكارنا المتدفقة ومواجهتها، مع المحافظة على تركيزنا على اللحظة الحاضرة بالتركيز على أجسادنا وتنفسنا والأصوات الواردة من المحيط حولنا، وتجنب الأفكار الأقل أهمية المتطفلة على عملية التأمل والتركيز، وإدراك تفكيرنا بالأشياء من حولنا حتى لا نقع في مصيدة تفكيرنا بها. ولكن الحصول على الوعي الكامل لا يأتي دون ما تحقيق شروطه. هذه الشروط سنستمع إليها الآن. الفصل الثاني: أهمية الخشوع والتجرد والصدق كوسائل لتحقيق حضور للحظة الحاضرة. لنستمتع بوعي كامل علينا أولا تحقيق متطلباته، إذ لا يمكن للوعي أن يحدث دون ما التأثير في المشاعر والانتباه والخشوع. أما المشاعر فهي تمثل مرآة لكل ما يجول بداخلنا، فتنعكس على أفكارنا وسلوكياتنا، وبالتالي قد تكون مشاعرنا دافعا للإبداع أو مصدرا للارتباك، غير أن محاولة إخفاء هذه المشاعر يؤدي إلى مشكلة أعظم. ولذلك فإن التأمل يساعدنا على إبراز وقبول حقيقة ما نشعر به،
وإدراك كيفية تأثيرها فينا، فنتقبلها كما هي دون محاولة تغييرها. لأننا نتقبل الشعور بالحزن، ولكن لا نتقبل الأفكار التي يبعثها فينا. إن وعينا بما يحدث داخلنا وحولنا يشتمل الشعور به وإدراك وجوده، وهذا الوعي يقسم إلى 3 أقسام: وعي أولي يساعدنا في إدراك العالم من حولنا والتأقلم معه، ووعي الهوية الذاتي الذي يساعدنا في إدراك ذواتنا وأفكارنا وكل ما هو عائد لنا، ووعي رؤيوي يساعدنا على الفهم والتركيز وإدراك حالاتنا المختلفة. وعند الحديث عن الانتباه، وهو المتطلب الثاني، فهو يعبر عن تركيز الذهن على موضوع أو فكرة محددة وتجنب مواضيع أخرى. ففي حالات القلق والاكتئاب يكون فيهما الانتباه على الألم والحزن فقط، وفي هذا يختلف الوعي عن الانتباه لشموليته المشاعر كافة. ونحتاج في التأمل لتوسيع انتباهنا من التركيز على أمر أو فكرة معينة إلى الانفتاح والتحرر على المشاعر والأفكار، وتحويله من وعي تحليلي يركز على مشكلة معينة ويجدد الحلول لها، إلى وعي مغمور يقلل من تركيزنا عليها، وهو أشبه بالوعي الكامل لما نفعله دون التفكير به وتحليله. لذا فإن اتساع تفكيرنا وانغماره يساعدنا في تحقيق حضور كامل في ظل كل المشتتات المحيطة بنا. وأخيرا، المتطلب الثالث للوصول إلى الوعي الكامل هو الخشوع، والذي يحقق التوحد مع الذات والحضور اللحظي، إذ يعيدنا إلى ذواتنا رغما عن المشتتات التي تسلبنا الشعور بوجودنا. والخشوع موجود حولنا، فنجده في هدوء دور العبادة، وفي وسط فوضى حياتنا حين نتخذ قرارا بالتوقف عن الأفعال كافة والعودة إلى ذاتنا، أو في اللحظة التي تسبق قيامنا بفعل ما. كذلك نحتاج إلى التجرد من أفكارنا ومعتقداتنا وأحكامنا وتوقعاتنا، أي أننا نحتاج إلى الحيادية. وكذلك لابد من الصدق في تقبل ما هو موجود، وفي امتلاك الرغبة في الخوض بعملية التأمل بوعي كامل، وهو أصعب ما في الأمر. إن هذه الأمور تضمن لنا تحقيق حضور محض للحظة الحاضرة كما هي. والآن، ماذا لو حضر التأمل بوعي كامل؟ أيمكن حقا أن يغير من حياتنا؟ تعالوا لنتعرف معا على ذلك. الاقتباس: عند مرورنا من الضوء إلى العتمة نكون حينها قد وصلنا إلى دواخلنا الحقيقية بالفعل. لقد كانت قريبة جدا منا، لكننا لم نجرب الذهاب إليها. الفصل الثالث: إدراك حقيقة الأمور الخارجية وقبول الصعوبات في الحياة. إن أول ما يحققه لنا تحقيق الوعي الكامل هو أن نعيش يومنا ونستمتع به، فنحن نصنع حاضرنا، أما الماضي فذكرى نطويها، والمستقبل هو حدث لم يحدث بعد، فلا يشغلنا ما سيكون ونترك ما هو واقع. فنحن نحتاج أحيانا لأن نحيا لحظات حياتنا كما هي ببساطتها بحضور واع ومكثف، نركز على اللحظة الحاضرة بتفاصيلها وصورها وأصواتها، وندرك حقيقة وجودنا داخلها. وعلى الرغم من نجاح التأمل في التركيز على دواخلنا، إلا أن الحياة مليئة بالتغييرات والتطورات، فتظهر الأمور العاجلة التي تنتزعنا من ذواتنا، وهو ما يرفضه التأمل ويجعلنا نعيش اللحظة الحاضرة بعيدا عن المشتتات، ويفصلنا عن العالم من حولنا. نحتاج أيضا لأن نحرر أفعالنا ونركز على أدائه ونشعر بذواتنا أثناء القيام بها، لتكون ما هي عليه دون إشراكها بأفعال أخرى. فإن كنا نأكل فنحن نفعل ذلك دون أن نقوم بأي أمر آخر، لا نقرأ ولا نسمع ولا نشاهد، فقط نأكل. هذا يساعدنا في تحقيق استجابة واعية للأحداث من حولنا. وإحدى فوائد التأمل بوعي كامل أنها عملية تنمي الذكاء وتحسن من قدراتنا الذهنية كالتركيز والتفكير والإبداع ومقاومة المشتتات، كما أنه يضمن الفهم الصحيح للعالم من حولنا عبر الاسترخاء، ويحقق وضوحا ذهنيا عبر مفهوم الاعتماد المتبادل القائم على مبدأ أنه لا يمكن لشيء أن يتواجد بمعزل عن العالم من حوله، ومفهوم الفراغ الذي لا يعني بالضرورة غياب الشيء، بل قد يعبر عن صلابته وتقييده وقابليته للتأويل أيضا، وعبر إدراك قابلية زواله وعدم ديمومته. إن التأمل قائم على قبول الواقع كما هو وإدراك أهميته للوصول إلى رغباتنا وإن كنا لا نحبه، حتى نسمح له بالدخول إلى ذواتنا والتشكل على هيئتها.
فهل جربت يوما السيطرة على الآلام عبر التأمل بوعي كامل؟ إن أردت أن تعرف كيف يمكنك ذلك فإليك السبيل. الفصل الرابع: أهمية عدم السماح للآلام والمخاوف بفصل الذات عن العالم وتقبل حقيقة عدم ديمومة السعادة. في مواجهة الآلام النفسية والجسدية التي تصيبنا والمعاناة الناجمة عنها والتي تستهلك طاقة أذهاننا، يعمل التأمل بوعي كامل على زيادة القدرة على مقاومتها ومواجهتها وقبول وجودها، وتمنع تحول المعاناة إلى حقيقة باعتبارها مشاعر زائلة سوف نتخطاها. عليك فقط أن تتخلى عن محاولات الهروب منها والتحكم بالصعوبات التي نواجهها، وأن نتوقف عن محاولة إيجاد حلول لها، ونقبل حقيقة وجودها حتى نتمكن من إدراكها دون أن تؤثر سلبا علينا. وإن كان هذا لا يعني حلا لتلك المشكلات والصعوبات، غير أنه يحمينا من الانتكاسات المصاحبة لتلك الآلام التي تسبب لنا الاكتئاب والقلق، ويساعدنا في تخطيها. علينا ألا نفقد ذاتنا عند ألمنا، وألا نسمح له بأن يفصلنا عن العالم من حولنا، فلا يكون تركيزنا على المعاناة، بل نترك حيزا من أذهاننا للأفكار والمشاعر الأخرى، ونستمر في حياتنا حتى لا تسيطر المعاناة عليها. كما يجب أن نشارك آلامنا مع الآخرين، ونسمح لهم بمواساتنا والاهتمام بنا، حتى وإن كان ذلك لن يوفر حلا نهائيا للمعاناة. ومن المشاعر المؤقتة التي نتعامل معها عدم اليقين المقلق الناجم عما هو غير مطمئن، وكذلك الشك والحيرة حول القرار الصائب الذي يجب اتخاذه، والتعامل معه عبر فعل اللازم أيا كان. أما الغموض حول ما يحيط بنا ويتجاوز إدراكنا فعلينا تقبله كما هو، وغالبا ما يكون من الأفضل ألا نجد إجابات له، لأنها في الغالب تكون أشد إيلاما. إن أي شعور بالسعادة والفرح هو كأي مشاعر أخرى نحياها، لن تكون دائمة، فالسعادة تنجم عن الألم وتنجينا من الغرق به، وتجعلنا ندرك أن الألم لن يلغي وجودها حتى وإن كانت قصيرة الأمد. بعدما تعرفنا أهمية الوعي الكامل، فما هو السبيل إلى تحقيقه؟ اقتباس: القبول سيسمح لنا بإدخال العالم كله في ذواتنا بدلا من محاولة تشكيله على صورتنا، وأن نأخذ منه فقط ما يلائمنا ويشبهنا. الفصل الخامس: الخطوات الموصلة لتحقيق الوعي الكوني الكامل. يكمن الهدف النهائي للتأمل بوعي كامل في المحافظة على حالة الاتزان عند الحاجة إليه، وتحقيق صفائه، وإعادة تنظيم ذواتنا ومشاعرنا وأفكارنا. وللوصول إلى الوعي الكامل علينا القيام بثلاثة مستويات من التمارين الذهنية: المنهجية طويلة الأمد التي ندرك فيها حواسنا الجسدية، والممارسة قصيرة الأمد التي تركز على الحضور الواعي للحظات معينة في الحاضر، والوصول للعيش بحالة وعي كامل ندرك فيها ما يحدث داخلنا. إن الوعي الكامل هو حقيقة صوفية تقوم على فهم ما وراء الكلمات، والاستعداد للشعور به يملأنا ليوصلنا إلى حالة من النشوة التي تتمثل بالخروج عن الذات للاندماج بما هو أوسع منها، والافتتان الذي يعني سقوطنا في ذواتنا حين ندرك أنها تمتلك الهدوء المرتبط بالعالم الخارجي دون محاولة تغييره، وصولا إلى الوجد الذي يشمل جميع ذلك. ولأننا نعتمد على الحب للتواصل، فعلينا أن ندرك أهمية الامتنان لجميع الأشخاص الذين يقدمونه لنا، وأن نعبر للآخرين عنه عبر سلوكنا، وأن نتأمل فيه. وتبعا للتعاليم البوذية هناك 4 تمارين تأملية نمارس الحب من خلالها. أولها التأمل المتعلق بحب الآخرين بالتفكير بهم والشعور بالحب تجاههم. ثانيها التأمل الخاص بالعطف الموجه نحو معاناة الآخرين والشعور بالشفقة نحوهم وتمني زوال آلامهم. وثالثها التأمل الخاص بإيثار وتمني الفرح لهم. وأخيرا التأمل الخاص برباطة الجأش والمتعلق بتمني الخير والفرح للإنسانية جمعاء. نحن من نختار أي المشاعر سنظهرها للآخرين. فقرة بارزة من الكتاب: يهدم الوعي الكامل الحدود غير المفيدة كتلك التي تفصلنا عن بقية العالم. إننا نخاف أن نختفي يوما ونتحلل،
ولكننا إذا اختبرنا ذلك عشرات المرات فبالتأكيد سنكون أقل خوفا. إن التأمل بالوعي الكامل هو أن نتواصل مع العالم بقوة لدرجة أن المسافة بين ذاتنا وما هو خارجها يصير بلا معنى، بلا فائدة، وزائدا عن الحاجة. علينا أن نهيئ أنفسنا للعودة من حيث أتينا، كموجة ستختفي عما قريب في المحيط. إذن لا توجد حدود بعد الآن، وإنما روابط فقط. الخاتمة: نحن هنا الآن، نعي الكون وندركه، نتنفس هواءه ونصغي لأصواته ونراقب تفاصيله، ونتوحد جميعا لنكون جزءا لا ينفصل عنه، كما أننا ندرك أن أي أمر نواجهه من أفكار ومشاعر هو مجرد أمور زائلة لن تدوم، وتجاوزها يحتاج منا أن نقبلها كما هي دون أن نحاول التأثير بها وتغييرها. إننا الآن أكثر انفتاحا مما سبق على العالم من حولنا وذواتنا ومشاعرنا من ألم وفرح، وعلى أفكارنا التي لا يتوقف سيلها عبر ما نحياه في عملية التأمل بالوعي الكامل لمجريات حياتنا.